Moi, mes chers, vite fait, on passe pour faire la correction des exercices précédemment publiés sur le groupe Facebook et également sur WhatsApp. Puis on déroule بالزربة. Donc, en ce qui concerne les questions de cours, donc, la première question était relier chaque grandeur à son unité. بسيط ربطوا كل مقدار بالوحدة ديالو. بطبيعة الحال راه تنتكلموا هنا على l'unité en système international في النظام العالمي للوحدات. دونك أول واحد عندنا تما l'intensité de courant شفناها. دونك l'unité اللي هي l'ampère du symbole A. Donc la tension électrique ou le volt ou la résistance R راه ohm. On passe à la deuxième question. Donner la relation qui traduit la loi d'Ohm. لا ذلك ملي تشوف بحال هكا donner, citer, écrire la relation qui traduit la loi d'Ohm راه طلبوا منك غير هاد العلاقة اللي كتعبر على قانون أوم راه هي هادي I est égal R multiplié par I بكل بساطة. دابا نجيو لهاد لا تخوازيام كيسيون اللي ما فهموهش بزاف. إينونسي لا لوا دوم في الاول قلنا لك العلاقه لا غولاسيون. دابا طلبنا منك تذكر قانون اوم. اشنو كتعني هذه الجمله هذه بالعربيه؟ يعطينا قانون اوم هي تشرح لينا المعنى ديال هذه العلاقه هذه. كاينين بزاف ديال الطرق باش تكتبها. اول حاجه ها انت هذه العلاقه الا بغينا نقراوها فيزيائيا غنكتبها هكا. لا طونسيون او بورن دان كونديكتور اوميك. عرفتي دابا هاد اي هي هاد لا فراز من هنا. لا طونسيون او بورن دان كونديكتور اوميك. التوتر بين مربطي موصل اومي ايت ايغال يساوي ها هي لو برودوي هي هاد العلامه جداء دو سا ريزيستانس يساوي جداء مقاومته اي لانتونسيتي دو كورون كي لو ترافيرس وشده التيار المار فيه. بكل بساطه الترجمه ديال هادي هو هذا. التوتر بين مربطي موصل أمي يساوي جداء مقاومته وشدة التيار المار فيه. بكل بساطة ممكن تعبروا بجملة أخرى. ممكن تكتبوا واحد الجملة أخرى كيف ما كتبنا في الدرس بحال هكا. Lorsqu'un courant d'intensité I عندما يمر تيار شدته I traverse un conducteur ohmique de résistance R في موصل أمي مقاومته R la tension I à ces bornes est égale. راه تيكون التوتر بين مربطيه هو I est égal R في I. اختار انت دابا الجملة اللي عجبتك بغيتي تكتبها. وكاين حتى تعبير اخر الا كنتي فاهم العلاقه ممكن تكتب واحد التعبير اخر. عندي واحد التلميذ شوف شنو كتب لينا هنا. لا لوا دابا تنقرا عليكم من التليفون. لا لوا دوم عجبني هذا التعبير. Et donc la loi d'Ohm qui indique que la tension aux bornes de la résistance est proportionnelle à l'intensité. قال لك يا ودي بأن التوتر بين مربطي موصل أمي يتناسب مع شدة التيار. مازال ما كملش. Le coefficient de proportionnalité représente la valeur de la résistance. هذا راه هذه جملة جميلة بزاف وتيدل بأنه فعلا فهم العلاقة شنو كتعني. دونك افو دو شوازيغ انت اختار الطريقة باش بغيتي تكتبها الا طلبوا منك يعني تشرح قانون اوم. دونك بالنسبة للإكزارسيس 1 عندي 3 غرافيك 3 ديال المنحنيات. اشنو فيهم représente les caractéristiques de 3 ديبول. قال لي يا ودي راه تيمثلوا لي المميزات ديال 3 ديال ثنائيات القطب. ما عرفتش انا شكون هما ثنائيات القطب. السؤال كان هو parmi les 3 graphiques من بين هادو بثلاثه quel est le graphe qui correspond à un conducteur ohmique. شكون هو دابا المنحنى او المبيان اللي كيمثل ليا او اللي تيمثل ليا يعني راه موصل امي. اشنو شفنا في الدرس؟ قلنا بان المميزات الموصل الامي خصها تكون عباره عن مستقيم يمر من اصل المعلم. دونك هو لا دغوات بي. وإلا بغيتي تكتب لا جوستيفيكاسيون التعليل بوركوا غنكتبو هكا. دونك لو غراف كوريسبون ا ان كونديكتور اوميك اي المنحنى الذي يمثل موصل أمي هو لو غراف بي. هو هذا علاش؟ باسكو لا كاركتيرستيك ايت اون دروات كي باس بار لوريجين. او الا كتبتي سيت اون فونكسيون لينيير راه صحيحه لان الداله الخطيه راه مستقيم تيمر من اصل المعلم. دونك سي تري سامبل. هذا واخا مستقيم ولكن ما تيمرش من اصل المعلم، وهذا واخا تيمر من اصل المعلم ولكن راه
يعني منحنى كيرفيلين ماشي مستقيم. Donc pour l'exercice 2 c'est un exercice de calcul هو يعني l'application ديال les relations التطبيق ديال العلاقات اللي شفنا. دونك عندي calculer احسب la tension aux bornes d'un conducteur ohmique de résistance R est égale 50 ohms traversé يمر فيه traversé par un courant d'intensité I est égal 0,7 ohm. Donc أول حاجة je dois retirer les données. علاش أستاذ خصنا نستخرجوا المعطيات تنكتبهم بحال هكا باش إلا كان عندي ملي تنكتب لي دوني إلا كان عندي شي كونفيرسيون شي تحويل تنديرو من الأول باش ما ننساش. دونك تنكتب المعطيات ديالي تنتحقق واش يعني الوحدات هما هادوك ار بالأوم مزيان و اي بالأمبير مزيان. إذا ما عندي حتى تحويل تنمشي للعلاقة. أشنو عرفنا حنا دائما قلت لكم أنا عقلوا غير على هاد لا غولاسيون هادي عقل على علاقة وحدة باستعمال هذاك المثلث ديال التناسبية غترسمو في الوسخ وغتستخرج المقدار اللي بغيت. ولكن حنا في هذه الحالة اشنو بغينا لا طونسيون بغينا التوتر. دونك غنخليوها هكا مباشرة غنمشي ندير لابليكاسيون نيميريك تطبيق عددي I est égal 50 ohms multiplié par 0,7 ampères و لو ريزولتا هي I est égal 35 فولت. تطبيق مباشر للعلاقة اللي شفنا I est égal R fois I. Donc je passe à la question numéro 2. Calculer la résistance. La résistance. D'abord, on a R. Calculer la résistance d'un conducteur ohmique traversé par un courant d'intensité I. يمر فيه تيار شدته I est égal 150 milliampères. Sachant que, la tension aux bornes de ce conducteur est U est égal 5 volts. Même chose. أول حاجة عندي les données المعطيات وشوف شنو درنا هنا. دونك لا تونسيون بالفولت ها هو كتبناه ولكن عندي اي راها بالميلي امبير خصني نحولها لامبير. ميلي يعني راه شي حاجه راه جزء شي حاجه اللي هي صغيره. دونك باش نحولوها لامبير غنقسمو على 1000. من بعد في الاخر غنرجع لكم نشرح لكم هاد التحويل اللي درنا. المهم من بعد ما تنحول تنمشي نطبق العلاقه ديالي اون اي ايتيغال ار اي تنكتب العلاقه اللي عارف ولكن تنستخرج ار. هذا راه لا يعني انك الا كتبتي هذه مباشره راك غلط. لا دائما غير تنقول لكم انا الا بغيتي تسهل عليك او لا في حاله ما نسيتي العلاقه ها منين غتستخرجها. دونك من بعد تطبيق عددي R est égal 5 volts divisé par 0,15 ampères. Le résultat غتعطيني 33,33 ohm. بالنسبه للتحويل اللي ما فهموش التحويل كيفاش درنا هذا تنعرفوا بانه 1 امبير كتعطيني 1000 ميلي امبير. ميلي هو جزء من 1000. ملي كتسمع ميلي هو جزء من 1000 من الوحده الاساسيه. دابا تنشرح لك انا بتعبير عام بحال مثلا ملي تنقول لك 1 لتر راه هو 1000 ميلي لتر صافي. 1 متر راه هو 1000 ميلي متر. ممكن تحيد هذا المقدار وتخدم باي مقدار بغيتي. دونك ميلي راه هو جزء من 1000 سي بون. الا عرفتي هذه وكتبتيها صافي راك لقيتي الجواب. اشنو كتعني دابا؟ دونك عندي 1 امبير ايتيغال 1000 ميلي امبير. تتعني بانه الا بغيت نحول من الامبير للميلي امبير يعني غادي في نفس المنحى تنضربو في 1000 صافي. ولكن الا بغيت نحول من الميلي امبير للامبير يعني بغيت نرجع بالعكس اللي هو التحويل اللي كان عندي انا هنا من الميلي امبير للامبير يعني خصنا نقسمو على 1000 بكل بساطه. التحويل راه بسيط. قلت لك هذه العلاقه راه ممكن تستخدمها بالنسبه للمقادير اخرى مثلا المتر الجرام اللتر تحيد غير اوت وتبدلها بالمقدار اللي بغيتي. Donc je passe à la dernière question dans l'exercice 2. Calculer l'intensité de courant qui traverse l'intensité I دابا راه بغينا نحسبو I qui traverse un conducteur ohmique de résistance R est égal 0,2 kΩ. Sachant que, la tension aux bornes de ce conducteur est U est égal 4 volts. Donc,
اون سويفون لا ميم ديمارش، نتبعوا نفس المنهجيه. ديما غنستخرجوا المعطيات ديالنا، ودائما ملي تنستخرج المعطيات تنفيريفي الا خصني شي تحويل تنديرو. دونك عندي اي بالفولت ما فيهاش مشكل، ولكن ار راها بالكيلو اوم خصني نحولها للاوم. باش تحول من الكيلو اوم للاوم غنضربو في 1000. في الاخر غنشرح لك التحويل اللي درنا. دونك باش نحولو من الكيلو اوم للاوم غنضربو في 1000. من بعد تنكتبو العلاقه اللي عارفين واللي هي هذه اون اي تيغال ار اي، وتنستخرجوا منها اي. مره اخرى هذا راه لا يعني انك الا بديتي من هنا راك غلط، الا فقط ديما تنقول لك باش تعرف بانه الا كنتي حافظ غير علاقه وحده راك كتستخرج منها العلاقات كاملين. دونك غنمشي ابليكاسيون نيميريك اي est égal 4 فولت 4 فولت ديفيزي بار 200 اوم، او لي ريزولتا غادي نلقى 0.02 امبير. دابا نجي نشرح لك لا كونفيرسيون، نجي نشرح لك التحويل هذا. تنعرفوا بانه 1 كيلو اوم كتعطيني هي 1000 اوم. دابا الكيلو التعريف ديالو كيلو هو 1000. كيلو 1000 من الوحده الاساسيه، صافي. بحال مثلا 1 كيلو غرام 1000 غرام، 1 كيلو متر 1000 متر، 1 كيلو لتر 1000 لتر. دونك كيلو كتعني 1000، صافي. الى لاحظتي قبيله قلنا ميلي جزء من 1000، ولكن كيلو 1000 يعني هذاك الاول الميلي راه من الاجزاء، ولكن الكيلو راه من المضاعف. دابا شوف اشنو كتعني. الا بغيت نحول من الكيلو اوم للاوم يعني راه تنضربو في 1000، اللي هو التحويل اللي كان عندي هنا. بغينا نمشيو من الكيلو اوم للاوم، دونك ضربناه في 1000. وفي حالة ما بغيتي تحول مثلا من الاوم من الكيلو اوم، يعني بغيتي ترجع بالعكس، راه كتقسم على 1000. وهاد العلاقه كيف ما قلت لكم راه تبقى صالحه ليك. ممكن تبدل غير المقدار، تحيد المقدار هنا وتبدلو تخدم باي مقدار اخر بغيتي، مثلا كيلو متر 1000 متر، كيلو غرام 1000 غرام، وانت غادي. Donc je passe à l'exercice 3, le dernier exercice. Le graphe ci-contre représente les caractéristiques de deux conducteurs ohmiques. المنحنى جانبه يمثل مميزتين ديال موصلين أميين. شنو طلبوا مني؟ calculer R1 et R2. شكون هما R1 و R2؟ la résistance électrique de chaque conducteur ohmique en ohm et en kilo ohm. اشنو شفنا حنا في الدرس؟ قلنا يا ودي بانه المميزات الموصل الامي اللي هي هذه كتكون على شكل مستقيم يمر من اصل المعلم، يعني سميناها داله خطيه. راه المعامل الموجه ديال الداله هو ار. علاش تنبحثو نيت هو نفسه. دونك غنحسبو ار 1 بالنسبه لهذا، وغنحسبو ار 2. الطريقه باش كتحسب المعامل الموجه راه شرحناها في الرياضيات ديجا، وعاود شرحتها لكم في الدرس شحال من مره. دونك نبداو كالكيلون ار 1. دونك دائما تندير يعني الأورتوب على الأفصول R1 est égal I sur I، ومن هنا تنختارو نقطة من المنحنى، نقطة كتنتمي لهذا المنحنى R1. غير إلا بغيت تختار كنختار شي نقطة اللي واضحة، اللي عندها لي كوردوني الإحداثيات باينين. مثلا ما نختارش بصح هذه زيرو، ما تنختارهاش، باستثناء هذه. ممكن تختار أي نقطة هنا غير يكونوا عندها الإحداثيات واضحين. مثلا جو بو شوازيغ سو بوان ou bien ce point ou bien ce point ولا حتى هادي، كلهم راه عندهم الاحداثيات باينين. باغ اكزومبل حنا نختاروا هادي وغنديروا التطبيق. ها هي عندها 5 فولت وعندها في التحت في اي 0.05 امبير. النتيجه غتعطيني 100 اوم. الا بغيتي تحول لكيلو اوم غادي تقسم على 1000 وغادي نلقاو 0.1 كيلو اوم. اون فا فير لا ميم شوز بور R2. نفس الشيء نفس العلاقه. اون R2 est égal I sur I. ودابا باش نديرو التطبيق العددي لابليكاسيون نيميريك خصك تختار نقطه قلت لكم اللي واضحه. شوف النقطه اللي اختارينا حنا هي هذه. علاش ما اختاريناش استاذ هذه ولا هذه ولا هذه؟ حيت صعيب تحدد الارتب ديالهم حيت ما واضحينش. دونك اختارينا هذه اللي باينه. دونك حتى هي عندها 5 فولت، ولكن بالنسبه لشده التيار عندها 0.15 امبير. النتيجه غتعطيني 33.33 اوم. بغيتي تحولها غتقسم على 1000 وغادي تلقى 0.0333. دونك كيلو اوم. اخر حاجه غادي نشرحها لك ك يعني ملاحظه من هذا التمرين، بحيث انه
كل ما كانت المقاومة كبيرة كل ما تيكون هذا المستقيم هذا قريب من محور الأراتيب، يعني ما تيكونش مايل بزاف. ها انت هذا عنده 100 أم، شوف المستقيم كيفاش داير. هذا دابا عنده 33 أم، تيكون قريب يعني تيكون بعيد على محور الأراتيب، يعني بالعكس عاوتاني قريب لمحور الأفاصيل. مثلا إلا عطيتك واحد الموصل أمي رقم 3 هكا بلا ما تحسب، وقلت لك واش هاد الموصل الأمي واش إير 3 غتكون كبيرة على إير 1 و إير 2 ولا صغيرة منهم؟ بطبيعة الحال غتكون كبيرة، لأنه كل ما كانت المقاومة ديال الموصل الأمي كبيرة كل ما تيقرب لمحور الأراتيب. دونك هذه قاعدة. plus la résistance est élevée كل ما كانت المقاومة كبيرة plus la droite est plus proche de l'axe des ordonnées، المستقيم تيكون قريب من محور الأراتيب بكل بساطة. Donc j'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions n'hésitez pas posez-les dans les commentaires. même إلا ما عندكمش يعني أسئلة خلي تعليق حتى على الطريقة بانت لك شي ملاحظة، طريقة باش نبريزونطيو لكم شي حاجة ما فهمتيهاش ولا شي اقتراح، مرحبا.